شهيد. زرقتوني من قرر باش يعزل نخبة من الناس اللي هما هذيك الساعة كلهم الكشافه، باش ياخذ منهم واحد النخبه. وبالفعل استطاع باش يعزل نخبة ديال الكشافه. كان هذيك الساعة هذيك النخبة توفرت تقريبا فيها شي 20 او كذا و20 واحد. شنو المهمة ديال هذيك؟ كانت اولا جمع المعلومات حول الاستعمار، ثانيا كانت كتسهر على جميع السلطة اللي كانت كتجي، الا لك تكون لجنة ديال الاتصال اللي كتشوف كتراقب وكتجي كتعمل تقرير للجنة ديالنا. من بعد هذيك اللجنة تقسمات، سقط فيها خلايات، كانوا كل جوج كشافه الا كيتدربوا في المصارعه، بحال دابا واحد النهار عندي انا ونهار عند واحد. من بعد كان جاب لينا واحد الكتاب كيسميوه كتاب ديال جيرار كيف نتجاوز القمع. هذاك الكتاب كنا كنقريو على الناس اللي ما كانوش قاريين الفرنساويه، وكنا تقريبا كناخذوا معلومات وكنستافدوا من هذاك الكتاب حول استنطاق ديال الشرطة وحول حول حول.